بتعدي الايام على يو وهو قاعد على القمر وبيحس باليأس لانه فاكر انه اخر انسان على الكون. الحلو في الموضوع انه مش هيموت من الجوع لان عنده اكل يكفيه 80 سنة. بنشوف يو دخل اوضة القائدة تشانج وبيعمل حاجات غريبة وعمل قعدة رومانسية وعمل جسم وحط عليه صورة تشانج وقعد يعمل حاجات تانية تسلي وقته. وفي كوكب الارض بنكتشف ان في بشر نجوا من النيزك اللي ضرب الارض، وكمان في قاعدة فضائية لسه ما اتدمرتش، وكان كل زمايل يو عايشين وقاعدين بيتفرجوا على اللي بيعمله. وتشانج كانت قاعدة وهي محرجة جدا من اللي بيحصل، وبيعرفهم رئيس المشروع ان هم مش هيتواصلوا مع يو وانهم هيفتحوا بس لبقية العالم علشان يدوهم امل بالتعامل مع العيشة الصعبة اللي هم بقوا فيها، ويوروهم ازاي هيقدر يو يكافح ويعيش. وبيلاقوا كمان مشكلة في القمر اللي هيخليهم يتواصلوا مع يو لانه اتدمر بسبب النيزك، وبكده هم مش هيعرفوا يتواصلوا مع يو نهائي. يو كان بيتمشى في القاعدة ولقى وهو ماشي كيس اكل مفتوح ومرمي على الارض، وبيكون فاكر ان هو ما فتحش الكيس ده خالص، وبيتمشى لحد اوضة الاكل وبيلاقي وهو داخل ظل واحد واقف. وساعتها يو بينبسط وبيقول ان هو ممكن يرجع الجنس البشري من تاني، وبيبدأ يو يقرب من الظل وهو مبسوط. ولما بيلف وشه ويبص على الظل بيلاقيه كنغر اسمه كونج،